السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. شكرا بزاف على التعاليق الزوينة ديالكم وعلى الدعم ديالكم. في هذه الحلقة ديال اليوم غادي نشارك معكم بحال هاد البسيطلات عامرين بالكروفيت والدجاج. الصراحة كيجوا لذاذ وكيجوا واعرين. ما نطولش عليكم بزاف، نبداو على بركة الله. نشوفوا الحشوه ديالنا. بالنسبة للحشوه عندي شوية ديال الشعرية الصينية كيف ما كتشوفوا معايا، عندي زيتون مقطع tranches، وعندي تومة محكوكه، وعندي شوية ديال الشوبينيو، وعندي الحامض مصير مقطع طريفات صغار، وعندي نص بصله قطع حتى هو طريفات صغار، وعندي 250 غرام ديال الصدر ديال الدجاج، وعندي 300 غرام ديال الكروفيت كيف ما كتشوفوا معايا، وعندي التوابل. بالنسبة للتوابل عندي التحميره، عندي شوية البزار وشوية الملحة وشوية العطريه ديال الحوت وشوية السكنجبير، وعندي الزيت وعندي الصوجه. نبداو على بركة الله. ناخذ واحد المقيله كنديروا فيها شوية ديال الزيت صافي، ونديروا البصله ديالنا تشحر. من بعد ما شحرت دابا البصله غادي نزيد الصدر ديال الدجاج حتى هو نشحرو معاها. من بعد ما شحرت دابا الصدر ديال الدجاج غادي نزيد التوابل. بالنسبة للتوابل راه درت معلقه صغيرة ديال البزار، ومعلقة صغيرة ديال التحميره، ومعلقة صغيرة ديال السكينجبير، نص معلقه صغيرة ديال الملح، ومعلقة كبيرة ديال العطريه ديال الحوت. من بعد ما زدت دابا التوابل دابا غادي ناخذ الثومه. بالنسبة للثومه راه déjà حكيتها وزدت عليها شوية ديال الزيت العود، غادي ندير فيها معلقه عامرة كيف ما كتشوفوا، معلقه صغيرة عامرة. من بعد ما درت دابا الثومه غادي ناخذ الحامض مصير. بالنسبة للحامض مصير راه درت ربع حامضه. من بعد ما زدت دابا الحامض مصير غادي ناخذ الشوبينيو غادي نزيدو، غادي ناخذ شوية ديال القزبر، سمحوا لي ما وريتوش لكم قبل، وغادي نزيد تقريبا معلقه كبيرة ديال الصوجه. من بعد ما زدت دابا الصوجه كنخلطوا المكونات على هذا الشكل هذا، كنخلوهم يتشحروا، ومن بعد غادي نزيد الكروفيت. من بعد ما خلطت دابا المكونات كاملين دابا غادي نزيد الكروفيت، نخليه يتشحر شوية، ومن بعد غادي نزيد الشعرية الصينية، وغادي نزيد الزيتون. من بعد ما وجدت دابا الحشوه درتها في واحد الوعاء نخليها تبرد. من بعد ما تبرد غنلفو البسيطلات ديالنا. دابا غادي ناخذ الورقة. بالنسبة للورقه غادي نقطعها على 4 على شكل مثلثات كيف ما غادي تشوفوا معايا دابا. من بعد ما قطعت دابا الورقة دابا غادي نحيد ليها الجوانب كيف ما غادي تشوفوا معايا دابا. من بعد ما قطعت دابا الورقة على 4 وحيدت ليها الجوانب. كيف ما كتشوفوا معايا وبردات الحشوه. دابا غادي نحل الورقة وناخذ واحد ال cercle ديال 8 سنتيم وكنحط الورقة وسط ال cercle، كندخلها بصباعي كيف ما كتشوفوا معايا. غادي ناخذ الحشوه وغادي ندخلها في ال cercle على هذا الشكل هذا، صافي. وكنبدا نجمع بصباعي من الجناب على هذا الشكل، كنبدا نجمع في الورقة. من بعد ما جمعت دابا الورقة، حاولوا مع الورقة ما تجبدوهاش بزاف باش ما تقطعش ليكم. كنعاودوا ندوبلوها في ورقة اخرى كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نعاود نفس العملية، غادي ناخذ الماء والطحين ميلونجيتهم بجوج هو باش كنلصق الورقة. الا بغيتو تلصقوها بالبيض يمكن لكم تلصقوها بالبيض. كيف ما كتشوفوا غادي نبقى نعاود في نفس العملية، غنبقى نجمع في الورقة من الجناب وكنبقى نلصق بالماء والطحين، صافي. وكنستمر بهذه العملية هذه. من بعد غادي نقلبوا البسيطله ديالنا. من بعد ما لفينا البسيطله ديالنا كيفاش كتجينا، كنقلبوها على هذا الشكل، كنحطوها على الجهة التحتانيه على هذا الشكل هذا، صافي. غادي نعاود نفس العملية. من بعد ما لفيت كاع البسيطلات اللي عندي كيف ما كتشوفوا معايا، دابا غادي ناخذ طاوه ديال الفران باش نستفهم فيها. déjà نكونوا طلعنا الفران على 200، منين كندخلوا البسيطلات ديالنا للفران كنهبطوا على 180 لمدة 45 دقيقة. غير كنلاحظوا البسيطلات ديالنا تحمروا صافي وكنخرجوهم من الفران. دابا غادي ندهنهم بالزيت، غادي ناخذ الزيت وغادي ناخذ واحد ال pinceau كيف ما كتشوفوا معايا صافي وكندهنوهم. الا بغيتو تدهنوهم بالبيض تقدروا تدهنوهم بالبيض. من بعد ما دهنت البسيطلات بالزيت دابا غادي نخشيهم في الفران. من بعد ما خشيتهم في الفران كنخدموا الفوق والتحت وكنخدموا المروحيه وكنسدوا الفران ديالنا. من بعد ما طابو شفتوا كيفاش كيجونا، الصراحة كيجو كيشهيو وكيجو واعرين، كيجو لذاذ، غير جربوهم ما غاديش تندموا عليهم. دابا ندوزو la finition ديالهم. بالنسبة la finition ديالهم راه كيبقى اختياري ديالكم نتوما. انا خديت ال papier cuisson، صايبت واحد ال cornet كيف ما كتشوفوا معايا، درت فيه شوية ديال المايونيز ودرت هاد الزيكزاك هذا اللي كيجي زوين فوق البساطل كيف ما كتشوفوا. خديت واحد الحامضه غادي نقطعها رونديلات، من بعد غادي نقطعهم على جوج وغادي نحطهم فوق البسيطلات كيف ما غادي تشوفوا معايا دابا. من بعد ما ساليت la finition ديال البسيطلات، ها كيفاش كيجونا. الصراحة كيجيو واعرين وكيجيو لذاذ، غير جربوهم ما غاديش تندموا عليهم. دابا غادي ناخذوا شي وحده نحلوها من الداخل باش نشوفوا الحشوه كيفاش كتجينا. ها كيفاش كيجونا البسيطلات من الداخل، صراحة كيجو كيشهيو وكيجو واعرين، كيجو لذاذ، وتبارك الله عليكم. وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل الجديد ديالنا، وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله.